اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. خلينا نشوف مشاعر الحبيب اتجاهك. أنا نشرت لكم هذا بمقطع صغير أبو 60. خلينا نكمل الباقي لكم يا أحلى بنات في الدنيا، بنات المغرب، بنات الجزائر، بنات السعودية، بنات مصر، بنات العراق، بنات اليمن، فديتكم أني يا أحلى بنات، بنات سوريا، بنات تونس. شكرا لكم على تعليقاتكم الحلوة الرهيبة الجياشة يا أحلى بنات بالدنيا كلها، فدوى لقلبكم. قلت لكم الحبيب يحس بالطعن، يحس بالطعن، وفي عنده تفكير زيادة عن اللزوم بيك يا صاحب القراءة، وفي عنده تقدم إلك ما شاء الله تبارك الله يا صاحب القراءة. ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. شوفوا انتوا اكو بيناتكم علاقتكم اكو بيها طرف ثالث موجود، اكو طرف ثالث موجود عندك بهاي العلاقة يا صاحب القراءة. فانت اكو بيناتكم سحر تفرقة، اكو بيناتكم سحر تفرقة يا صاحب القراءة. حبايب قلبي انتو، وان شاء الله بس ان شاء الله راح يكون اكو رجوع بيناتكم، اكو رجوع ان شاء الله، اكو رجوع راح يكون، اكو كلام بينك وبين الحبيب او بينك وبين الشخص اللي انت تفكر بيه، راح يكون اكو محور كلام بينك وبينه. ما شاء الله تبارك الله، ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. فهذا الشخص راح يتقدم إليك بإذن الواحد أحد، لكن النساء ثم النساء، بس هو راح يكون متقدم إلك يا صاحب القراءة، لأن هذا الشخص دا يفكر بيك زيادة عن اللزوم، وراح يكون أكو طريقة احتفال بينك وبينه. ما شاء الله تبارك الله، ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. قراءتك كلش حلوة يا صاحب القراءة، كله تقدم، كله تقدم وفرح وحب واشتياق، ويا ويل حالي يا ويل حالي. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله على هاي الكروت الحلوة. طريقك مفتوح يا صاحب القراءة. راح يكون بيناتكم نقاش، وبعد النقاش راح يكون اكو بيناتكم تفاهم، راح يدير الكلام بينك وبين اقرب الشخص اللي انت تفكر بيه، او بينك وبين الحبيب اللي انت تفكر بيه. راح يندار حديث، راح ينفتح بيناتكم رسائل، او راح ينفتح بيناتكم كلام. ما شاء الله تبارك الله، وراح ترجعون من جديد، وان شاء الله راح يكون خير وسعادة يا حبايب قلبي. مشاكلكم راح تنفك، راح تثبتون، مثل ما نقول احنا مشاكلكم القديمة كانت معرة، راح يكون اكو تثبيت وجود الها. خلص كافي بعد لهنا وانتهت المشاكل، لهنا وكسروا عصاة الشيطان، الشيطان ثم الشيطان، كسروا عصاة الشيطان، وان شاء الله راح ترجعون بخير وسلامة حبايب قلبي انتو. فديتكم اني يا الغوالي. ما شاء الله تبارك الله. فطالما راح يكون اكو رجوع بيناتكم، راح يكون اكو الحب والثقة راح ترجع من جديد بيناتكم، راح ترجع الحب والثقة بيناتكم من جديد. ما شاء الله تبارك الله، ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. قلبي يوجعني بنات، والله قلبي يوجعني، يمه قلبي يوجعني، لأن خطوبة ابني اليوم، اليوم النيشان مال ابني، فباركولي، فلذلك أنا قلبي يوجعني، قلبي دا يدق سريع. ما شاء الله تبارك الله. اكو واحد من عندكم معتاز للمال، يا اما انت معتاز للمال يا صاحب القراءة، يا اما حبيبك معتاز للمال. وحبيبك يعني ما شايلك من تفكيره نهائيا، بتاتا بتاتا ما شايلك من تفكيره، يفكر بيك وين ما يروح، وين ما راح يفكر بيك هذا الحبيب. ما شاء الله تبارك الله. هذا آخر كرت نسحبه. wow، يا أحلى بنات في الدنيا، عليكم الله شوفوا، يعني الدنيا راح تفتر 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 وترجع إلك يا صاحب القراءة. ثق بالله، ثق بالله، الدنيا راح تفتر إلك، الحال راح يفتر إلك. شنو اللي انت ناوي عليه راح يكون من نصيبك، صدقني يا صاحب القراءة. بس انت عندك هاي الحية، شوفها هاي الحية، الله لا يوفقهن ان شاء الله، الله لا يوفقهن اللي تلدغ وتضم راسه. لكن انت راح الدنيا تكون إلك، لأن عندك 4 اتجاهات والأربع اتجاهات من نصيبك. فما شاء الله تبارك الله، فأنت راح تكون من الناس المحظوظين يا صاحب القراءة. كل واحد يسمع هاي القراءة هو من الأشخاص المحظوظين، وهو من الأشخاص اللي عندهم صفة زوهرية. لو تردون أحكي لكم عن الأشخاص اللي عندهم صفة زوهرية مثل ما طلبا من عندي البنات، اكتبوا لي بالتعليقات حتى شوف شلون تردون أوصف لكم المرأة الزوهرية أو الرجل الزوهري، لأن البنات هواي طلبا من عندي على الخاص، فإن شاء الله راح أسوي إلهم. فأنت شخص راح تكون من المحظوظين، لكن احذر من هاي الثعبان اللي وراك يا حبيب قلبي يا صاحب القراءة. فديتك وعيدك مبارك حبيبي، وعيدك مبارك حبيبي، أيامكم سعيدة وكل عام وأنتم بألف خير، وإن شاء الله صحة وسلامة عليكم حبايب قلبي أنتم، فديتكم أني أحبكم موت. قديسة الأرواح ملكة حورية، مع ألف سلامة.